هشام كيمونطي بالقصبة. شرا واحد الماكينة جديدة اللهم بارك. اللهم بارك. شنو الماركة هذه هشام هاد القصبة؟ ساكورا. اخوان هذا هو الماتريال باش غنصيدوا اليوم. ها هما اللهم بارك. شح هاي شاف شح. ديال الجيك ديال كلشي كاين. الماتريال ديال الجيك. بلاك مينو السواتشات كلشي دايبه انتباه الرابارات هادشي قديم. هالي لور هادشي قديم جديد ها هو. ها الجديد دابا نديرو الانبوكسين ان شاء الله. ديكرا الرئيس عبد الله. هذه كيفوش عليهم مبلغ. البحر اليوم شويه قاصح. اللهم بارك. اخفش ها سير شويه سير سير لحد خير شويه هشام عادي. لا جلسة نجيب واحده. بغيت انا غير نقلب على قول قدر الله ما شاء فعل. قولها قدر الله ما قول قدر الله ما شاء فعل. هذا هشام دير اللون اللي في عندك البلاك فيه هذا اللون الوان. عندي اخوان سبحان الله البوشوك جات لهنا. ولدي يا صاحبي زين يا صاحبي كاع
وقدر الله ما شاء فعل. خاصك صنامبري هشام. عندي صنامبري يا صاحبي. جبدوه ما عنديش غنجيب هذاك الجبنه غنجيب. جبدوه وانت ما قلت شي والو. قلت انا صور شويه. هذه خاصها تكون باينه. شنو تكون باينه. امواج عاتيه. هذه منطقة الأمواج الإخوان. صراحة لا مشات شدات فيك شي موجة، يعني راه ودع وصافي، يعني صار تقلب بالفلوكة. السردين كثيره. السردين شي سكاطرات هذا هو. هذوك الكليفيطات ديال قبيله صافي هما اللي كانوا دايرين وقت. هيا سير سير. كاين عوض وكان الاخر ما يعقل. انا تشد جاي كتشدها. واحد اللي داخل في الناس. اخوان للاسف مشاتنا الجوبرو، يعني واحد البحر زف علينا، كنا ساهين، طارت لي الجوبرو من اليد ديالي للاسف. يعني فيها الكارت ميموار، فيها فيديوهات كتار صراحه. غادي نحاولوا ان شاء الله على ازدياد الجوده ديال مثلا نغطسوا عليها، نقلبوا عليها، راه فوق ما بعيد. لا للاسف. ها؟ بعيد ها هو مزيان. زوينه.